نرحب بكم في الملتقى العربي لتراث ثقافي 2020 والذي هو بعنوان الأصالة والمجتمع في حفظ التراث الثقافي في الفكر العربي، والذي يأتي برعاية للمكتب الإقليمي لإيكروم الشارقة من لدن صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي حاكم الشارقة. كما تعلمون، ركز الملتقى العربي الأول للتراث الثقافي الذي كان بعنوان رؤية إقليمية للحفاظ على التراث الثقافي وتعزيزه، وعقد في إمارة الشارقة في الإمارات العربية المتحدة في فبراير عام 2018. ركز على مفاهيم التراث الثقافي في العالم العربي والأسباب التي تحفز المجتمعات الحفاظ عليه والتهديدات التي تواجهه. واتفق المشاركون خلال جلسات الملتقى الماضي ومداولاته على أهمية الحفاظ على التراث الثقافي في العالم العربي والحاجة إلى تسليط الضوء على تنوعه في ظل التعددية الثقافية في المنطقة، واعتباره مصدر ثراء، فهو يشكل جزءاً من قيمة المنظومة القيمية والتعليمية والقانونية في الدول العربية. ونظر المشاركون في مفاهيم الحداثة والأصالة والتنوع الثقافي ضمن الهوية الجماعية غير الإقصائية وتشكيلها من خلال التراكمات والتفاعلات الفكرية التي تنتجها الأجيال المتعاقبة، والتي صاغت رؤى وإبداعات ثقافية متنوعة في جميع مجالات التراث، وكذلك في أشكاله المترابطة سواء الملموسة منها وغير الملموسة. استمراراً لهذه المناقشات وبعد نشر وقائع الملتقى الأول، can we move the screen please؟ نشرنا وقائع الملتقى الأول، واليوم نتابع من خلال مكتبنا في الشارقة تنظيم هذا الملتقى العربي الثاني للتراث الثقافي، والذي أجلناه من شهر مارس الماضي. واخترنا عنوان الأصالة والمجتمع وحفظ التراث في الفكر العربي لهذا الملتقى. وستناقش النسخة الثانية التي نبدأها اليوم وغدا خصائص التراث الثقافي في المنطقة العربية وخصوصية التراث وتنوعه ومفهوم الأصالة في السياق المعماري والعمراني العربي. بالإضافة إلى ذلك سيتطرق الملتقى إلى علاقة مفهوم الأصالة بالمفاهيم المحلية للتراث المرتبطة بالأصل والذاكرة واللغات، وسيركز على الأبعاد الاجتماعية والثقافية المتعلقة بإشكالية التراث الحي. كما سيتناول هذا الملتقى المناظير العالمية في المجال مقابل تلك المحلية والإقليمية. ونأمل أن المشاركون في هذا المنتدى أن يقدموا أيضاً دراسات حالة من مختلف الدول العربية والعالمية، وذلك لإبراز كيفية تعريف التراث الثقافي والاطلاع به في تنفيذ المشاريع والمبادئ المستخدمة في الحفاظ عليه والدروس المستفادة منه والأولويات الإقليمية في هذا السياق. كما ترون أمامكم ستكون المحاور لهذا الملتقى حول مواضيع القيم والمعاني للتراث الثقافي وحفظه والأصالة في السياق العربي، والأبعاد الاجتماعية والثقافية، حيث سنلقي الضوء على الأصالة والحفاظ وأيضاً على التنوع الثقافي من البعد المحلي إلى البعد الدولي. وأخيراً المحور الأخير سيتطرق إلى الدبلوماسية الثقافية والحوار الثقافي الذي نركز فيه على الآخر والتعريف بالآخر وأهمية هذا الحوار بين الثقافات المختلفة. دعوني الآن أرحب بمتحدثين لهذه الحصة من الملتقى، الجلسة الأولى، والتي سيكون معنا بها الدكتور طارق والي والدكتور رامي ظاهر والدكتور علاء الحبشي. سيتحدث دكتور والي عن مأزق ثنائيات الأصالة والمعاصرة، التراث والحداثة في الحفاظ على الهوية الثقافية. وبعدها دكتور رامي ظاهر سيتكلم عن مستويات فهم المكان، إعلان طبيعة التدخلات في البيئات العمرانية التاريخية.
ودكتور علاء الحبشي سيتكلم عن الوقف، المبادئ الأصيلة في إدارة التراث. وأترك الآن زميلتي شيرين سحوري التي نسقت هذا الاجتماع لتقدم لنا دكتور طارق والي ليتحدث تباعا. مساء الخير جميعا، أهلا وسهلا بكم. يشرفني أن أقدم دكتور طارق والي، وهو معماري ومصمم عمراني معروف، وهو أيضا مؤسس مركز طارق والي للعمارة والتراث وأحد منابر العمارة في مصر، الذي يهدف تحقيق الحياة الأفضل للإنسان والمجتمع. حاصل على دكتوراه في التخطيط العمراني من جامعة القاهرة، وعلى العديد من الشهادات والجوائز التقديرية، منها جائزة منظمة العواصم والمدن الإسلامية في التأليف من المرتبة الأولى في مجال العمارة بعام 1998. له العديد من المؤلفات والإصدارات، منها لطائف العمران في دراسة المكان، نهج البقاء في عمارة الصحراء، النظرية العمرانية في العبر الخلدونية، البيان والتبيان في العمارة والعمران، نهج الواحد في عمارة المساجد، ونهج البواطن في عمارة المساكن. تفضل دكتور طارق والي الآن لتبدأ بالحديث. دكتور طارق، لو سمحت لي قبل ما نبدأ شيرين، أرجو أن المشاهدين الموجودين معنا المشاركين ألفت نظرهم إلى أن هناك ترجمة باللغتين العربية والإنجليزية، ولاستخدام هذه الترجمة عليكم التوجه إلى إشارة الأرض، الكرة الأرضية، وين مكتوب interpretation. ففي الإنجليزية إذا أردت أن تسمعوا للغة الأصلية للمتحدث تستخدموا English، إنجليزي، الزر الإنجليزي، وإذا تريدون الترجمة تدوسون على زر Chinese، اللغة الصينية. وأيضاً أود أن ألفت نظر المشاركين لإرسال أسئلتهم على ال Q&A سيكشن موجود أيضاً في زوم، حتى نتمكن من نقاش الأسئلة عبر هذه المنصة بعد السماع للمتحدثين الرئيسيين. شكراً. تفضل دكتور طارق. شكراً دكتور زكي. يعني بداية أنا بشكر الفريق العظيم في الآيكوم على رأسهم الدكتور زكي لتنظيم مثل هذه الملتقيات وتبادل الآراء والخبرات والأفكار والوصول إلى قناعات مشتركة حوالين مواضيع بتهمنا كلنا. وأعتقد من حسن حظي أو من حسن الطالع أن النقطة اللي هتكلم فيها كان لابد أنها تكون بداية الملتقى. معرفش ده كان بالاختيار ولا بالصدفة، لأن أنا هتكلم على مأزق الثنائيات في الأصالة ما بين الأصالة والمعاصرة أو التراث والحداثة في الحفاظ على الهوية. لأن المصطلحات هي منظومة قيم تحدد هوية المجتمع، ويعد إنتاج المصطلحات من العلامات الدالة على قوة الحضارة أو انحطاطها. فالحضارة القوية أقدر على إنتاج المصطلحات وتصديرها، بينما الحضارات الأضعف أكثر ميلاً إلى الاستهلاك وأكثر بعداً عن الإبداع. الأمم تبقى في حالة انحطاط ما دامت خاضعة للمصطلحات وافدة خارجة عنها، فاقدة القدرة على إنتاج مصطلحات. وهنا هنتكلم على مجتمعاتنا. تتعرض مجتمعاتنا اليوم في المنطقة العربية عموماً إلى ضغوط ظاهرة أو خفية، ومن إشكاليات هذا الموقف مأزق ثنائيات المصطلحات المتواترة. قد يكون ظاهرها حضاري براق، ولكن للأسف باطنها تبعية ثقافية وتغريب، أو بالأحرى تغييب للعقل العربي. ومن هذه الثنائيات الأصالة والمعاصرة، التراث والحداثة. والخروج من هذا المأزق كان من المفروض علينا سابقاً، وأمس اليوم متجذر فينا بإرادتنا أو بالأحرى بدون وعي منا. علينا أن نعيد فهم تلك المصطلحات حتى نخرج من هذا المأزق. بس نتكلم أن الخروج هيكون من منطلق ثقافتنا العربية ومعاصرتنا لزماننا بهدف الحفاظ على هويتنا. الأصالة لا يمكن
لم يكن مصطلح الأصالة متداول قديما حتى القرن العشرين، وبرز بوصفه خصوصية للوجود العربي أو للشخصية العربية أو للانتماء والهوية. واعتقد البعض أن الأصالة أو مفهوم الأصالة معاكس للمعاصرة، وأنها تعني مجرد القوالب الجامدة للمجتمع، سواء كانت قوالب فكرية أو مادية، دون أن تمتد لها يد التطوير سواء بالتبديل أو التعديل. وللأسف الأصالة بهذا المعنى هي عزلة وفراغ وتجمد ثم ضمور واضمحلال وفناء، بينما لا تعني الأصالة مجرد العودة إلى القديم أو التقوقع على الذات ورفض الآخر. ومعاجم اللغة العربية تذكر أن الأصالة تعني في الأساس الابتداع، وهو امتياز الشيء أو الشخص على غيره بصفات جديدة صادرة عنه، وبالتالي أن أصل الشيء أساسه الذي يقوم عليه. ويقصد بالأصالة هنا التجديد أو الانفراد بالأفكار، والأفكار الأصيلة أي قليلة التكرار. الأصالة تعني في مصطلحها من الثقافة العربية، الأصالة لا تعني مجرد العودة إلى القديم أو التقوقع على الذات ورفض الآخر. فمعاجم اللغة تذكر أن الأصالة تعني الامتياز، ويقصد بالأصالة التحديد أو الانفراد بالأفكار. والأصالة تعني البحث عن الجذور والأساس، وكل تغيير بلا أساس يكون حدث أهوج في التاريخ لا يبقى ولا يستمر، بل يكون مجرد قشرة سرعان ما تتكسر إذا ما تحركت الأعماق ونبتت الجذور. الأصالة بهذا المعنى هو شرط للمعاصرة بسبب استمرارها والمحافظة عليه. الأصالة تعني التجانس في الزمان والتواصل مع حياة المجتمع، يكون حاضرها استمرارا لماضيها ومستقبلها استمرارا لحاضرها. فلا تحدث الازدواجية بين دعاة القديم ودعاة التجديد، والتعارض المصطنع بين الأصالة والمعاصرة. والمعاصرة لا تعني نقل أحدث ما ينتجه العلم من مجتمع ما إلى مجتمع تحركه الخرافة ولا يأخذ بالأسباب ولا يربط بين العلل والمعلولات. لا تعني المعاصرة مجرد نقل مظاهر حضارة عصر ما في أساليب الحياة، سواء كان في الفن أو العمارة أو غيرها، والتمتع بما تقدمه تلك من وسائل رفاهية. تصبح المعاصرة بهذا المعنى مجرد مظهر خارجي للحضارة ونقل أسلوب حياة مجتمع الوفرة إلى مجتمع الندرة. المعاصرة لا تعني قطع الصلة بالماضي واقتلاع الجذور واعتبار الماضي أحد معوقات التقدم، ولكن المعاصرة هي مجابهة مشكلات الحاضر الحادثة والدخول فيها ومواجهتها. المعاصرة تعني رؤية الحاضر والإحساس به وعدم إغفال أي من مكونات الماضي. لهذا لا تكون المعاصرة استسلاما للأمور الحادثة، بل هي في حقيقتها وفي جوهرها هي بحث في جذورها التاريخية وأغصانها الحاضرة وثمراتها المستقبلة. لهذا المعاصرة هي نابعة من الأصالة، بينما التراث في لغتنا العربية مرادف للورث أو الإرث، وهي مصادر لما يرثه الإنسان. فرق اللغويين بين أن الورث خاص بالمال والإرث خاص بالنسب، وعند كثيرين الدلالة فقط على الماضي، أن التراث الدلالة فقط على الماضي والتاريخ والحضارة. لفظ التراث هو أقل هذه المصادر استعمالا قديما في ثقافتنا العربية. حتى القرن العشرين أخذت كلمة التراث معنى أوسع، فأطلقت على كل ما ينتقل إلى الآخرين، سواء إذا كان المنقول مادي ملموس أو فكري غير ملموس، في جميع جوانب النواحي الحياتية للمجتمع. إجمالاً التراث هو ناتج عمليات اجتماعية، ذاكرة المجتمع بما مر عليه من أحداث وأزمات ومراحل تطور في مختلف الإبداعات والاستمراريات، مما يعطي إحساساً بالعمق الحضاري للأمة وهويتها وبلورة شخصيتها الحاضرة. التراث يشمل جوانب الحياة المختلفة الثقافية والاجتماعية والخلقية والسلوكية ونحوها، بعد أن كان محصوراً في المال أو فيما يتصل بالنسب قديماً. وأصبحت بذلك الحداثة
والمعاصرة هي قلب التراث والأصالة، جميعهم في توحد واندماج وتكامل شامل. ونيجي للمصطلح الرابع، الحداثة. فإن مصطلح الحداثة ما يحيط به من الغموض جعله في أحيان كثيرة أداة لفرض نموذج حضاري وثقافي رغم أنف المجتمعات من خلال درع مفهوم غربي للحداثة، خاصة في منطقتنا العربية. وللأسف نحن ننجرف وراء هذا دون تبصر وفهم الإشكاليات تلك المفاهيم المفروضة علينا، وعلينا أن نخرج اليوم من هذه الحالة إلى عودة الروح وتجديد الفكر. فما زال الفكر العربي اليوم أسير تلك الثنائيات، الأصالة والمعاصرة والتراث والحداثة، معركة بدأت طرحها في النصف الثاني من القرن العشرين. يبدو أنها لم تحسم بعد، بل على العكس ما زالت تتجدد وتتجذر بين فريقين كل منهما في خندقه في مواجهة الآخر. وخلاصة القول أن مظاهر المأزق الذي نعيشه اليوم هذا النمط من التفكير، حيث يدور في الغالب الأعم حول إمكانية التوفيق بين الأصالة والمعاصرة والتراث والحداثة كأنهم عناصر متناقضة أو مصطلحات أو مواقف متناقضة. والمخرج أن نقف ضد هذه النزعة التوفيقية في مقاربة بين تلك الثنائيات منهجيا ومعرفيا وتاريخيا. بالمحصلة الأصالة تكمن في قلب الحداثة، فتراثنا يحيا فينا ولا نحيا نحن فيه. هكذا يسقط التضاد وتسقط الحاجة للتوفيق بين تلك الثنائيات، فالأصالة والتراث تتجلى وتكتمل في مجتمع يعيش عصره وقيمه المعاصرة والحداثية. لأن تضيع الأصالة في مجتمع لا يعرف كيف يعيش عصره إلا بمحاكاة ماضيه فيعيش مأساة تدهوره، وتغيب المعاصرة في مجتمع لا يعرف جذور ماضيه إلا بمحاكاة غيره فيعيش حالة تخلفه. ولولا أن الأصالة لما كان ثمة معاصرة أو حداثة، ولولا الحداثة لفقدت الأصالة معناها. الأصالة بلا حداثة عقم وجمود وموت، والحداثة بلا أصالة ضياع وتفسق وانحلال. لا حداثة بلا أصالة ولا أصالة بلا حداثة. والهدف كما أرى يعني هو تجديد الفكر العربي والخروج من دائرة التبعية الفكرية للغرب وما يأخذه من الثنائيات. ليست القضية مجرد تجديد التراث والمحافظة على الهوية بالمفهوم الضيق، ولكن محورها تنويري من أجل ضمان استمرار الثقافة القومية العربية والقطرية أيضا، وتأصيل الحاضر ودفع نحو التقدم والمشاركة الحاضرة في قضايا التغيير الاجتماعي والسياسي وبالتالي الثقافي. تغيير بشكل جذري لدرجة إن إحنا ممكن نقول تغيير ثوري وواعي لواقعنا وماضينا ومستقبلنا، بمنهجية عقلية لبناء مشروعنا لتجديد الفكر العربي في كافة المناحي، ومنها العمل المهني طبعا المعماري. وتكمن تلك المنهجية العقلية في التوافق حول المفاهيم. هذه هي النقطة اللي أنا بحاول إن أنا أتكلم فيها أو أبرزها في بداية الملتقى. تكمن تلك المنهجية العقلية في التوافق حول المفاهيم ورفض النزعة في مقاربة التوفيق بين تلك الثنائيات. لا حضارة بدون تراث، لأنها ستصير حضارة طفيلية ترتوي من تراث الآخر. شأن الطفيليات التي تتقوت مما تنتجه الأشجار الأخرى، فما أن تحرص عنها الأشجار قوتها حتى تندثر. يجب أن تكون الحضارة أصيلة دون تبعية، مستقلة تملك جذورها العميقة وتمتلك حاضرها ومستقبلها. المعاصرة والحداثة والأصالة والتراث كلها في توحد لصنع الحضارة والحفاظ على الهوية والارتقاء بالمجتمع. بالطبع أنا عارف أن الموضوع واسع وكبير ومحتاج كل نقطة تحتاج إلى شروحات وتفسيرات، لكن إحنا بس لضيق الوقت إحنا بنحط النقط أو الكيورد على المحك
وأتمنى أن يجي فرصة للمناقشة والحوار حوالين فعلا المصطلحات، على الأقل في الأربع مصطلحات اللي بتشكل فعلا أزمة ومأزق بالنسبة لمجتمعنا في الوقت الحاضر. شكرا. شكرا جزيلا دكتور طارق والي لهذه المقدمة لهذا الملتقى، المقدمة الهامة حقيقة في التوفيق التي تدعو من خلالها للتوفيق بين الثنائيات بين الأصالة والمعاصرة، وضرورة بناء منهجية والتوافق على المفاهيم. وكما ذكرت أن لا يوجد هناك حضارة بدون أن يكون هناك صلة بالتاريخ. هذه مواضيع هامة، وأعتقد أن تأتي من دكتور طارق والي الذي له أيضا فلسفة لأعماله التي يقوم بها، وبالذات فيما يخص ترميم مباني المعمار الشهير الدكتور الأستاذ حسن فتحي. فأنت كأنك وريث حسن فتحي في هذا السياق. شكرا جزيلا دكتور والي، و سيكون هناك أكيد أسئلة من المشاركين، ولكن سننتقل للمتحدث الثاني في هذا الملتقى، الصديق والزميل العزيز دكتور رامي ظاهر. راح أنتقل للغة الإنجليزية لأنه المحاضرة حتكون باللغة الإنجليزية. It's my pleasure to introduce Dr. Rami Daher, who will be talking to us about levels of place understanding informing the nature of the interventions within the historic built environment. And I'd like to ask my colleague Fatima Watandous to introduce Dr. Daher. Thank you, Fatima. Assalamu alaikum, everybody. Dr. Rami Farooq Daher is an associate professor at the School of Architecture and Built Environment at the German Jordanian University, GJU, and a practicing architect and director of Turath, Architecture and Urban Design Consultants. Daher had earned a Bachelor of Architecture from the University of Jordan in 1988, a Master of Architecture from the University of Minnesota in 1991, a PhD in Architecture from Texas A&M University 1995, and he did his postdoctoral studies at the University of California, Berkeley in 2001. Daher is also the recipient of Abdul Hamid Shuman Award for Arab researchers for their category of Restoration of Historic Buildings 2017. Dr. Rami, the floor is yours. Thank you, Dr. Zaki, and thanks for Ikram Sharjah for hosting this very important panel. I'm going to be talking today about different levels of place understanding and how these levels of place understanding actually inform the nature of intervention within historic buildings and sites, addressing issues of values, authenticity, and also language, and also physical transformation within these places. Okay. One particular issue I would like to emphasize before I start is the very strong link that I try to maintain between theory and practice, either through practicing architecture and public space design and conservation, but also through urban activism and basically conservation of cultural heritage, and also through academia and research. And by this link, I particularly emphasize a certain vision, a transform of vision that is concerned to program, site considerations, levels of intervention, and what have you. So it's not just about a technical link. So today we're talking about understanding of place understanding. And I want to emphasize 4 levels of place understanding. And of course, there are more, but the ones I deal with on a daily basis. First, the physical, which is something that is very common to all of us, either architects, archaeologists, historians, and what have you, to understand physically the space around us. This is not what I'm going to be talking about, but primarily the discursive, the narratives of the place, the narratives of a particular site, and how these various narratives are translated also into practices, basically. The other level of understanding that I would like to concentrate on is the typological and typomorphological.
How does various architectural types emerge and interact with the city? And their emergence is also discursive in nature. So we're talking about relationships. So this notion of understanding, which is typomorphological, becomes a design method and becomes a method that informs levels of intervention, basically, especially that with typomorphology in particular, we're talking about the relationship between buildings, the city, and also the people that produce that heritage and architecture. A third level of, or a fourth level of understanding is phenomenological, where it gets a bit complicated because it's about your own involvement and your own immersions within the site understanding. So more or less, it depends on your engagement of you having a historic conscience based on your previous experiences, based on your effort, and based on your care and concern, basically. So gradually, these sites start revealing themselves to you. Literally, they don't speak to you, but it depends actually on the person himself or herself. So the intervention I'm talking about is a privilege. It's a privilege that is earned. It is not something that anybody can do, but it depends on how involved they are. And if I can borrow from Vino Ledoux, it depends on their historic consciousness and historic conscience, basically, and their level of involvement. Just briefly about emergence of types, we can refer to a particular type, which is very common within Bilad al-Sham, and especially the Mediterranean and the Eastern Mediterranean, the Bilad al-Sham triple motif arch house or a three-bay central hallway dwelling and what have you. And how this particularly discursively emerged and how is it transformed into different models through time, basically. Before I move into the two very quick case studies that I prepared for today, I want to refer to architecture and accumulation of time over places where I refer to architecture as a palimpsest, referring also to appropriate approaches and different levels of intervention of adaptive reuse, rehabilitation, interpretation of sites. And this notion of architecture as a palimpsest and the evolution of time over places and how they transform and emerge vis-a-vis different socio-economic and cultural factors doesn't exist only in architecture or conservation, but also in other disciplines, in music, in literature, in cinema, and what have you. So there are a lot of examples of how places have evolved through time, through various levels of transformation. This is a work by Scarpa in Verona, or even at the moment we're talking also about this notion of heritage definition and how we also revisit this notion of heritage definition, especially with this heritage of modernity or modern heritage from all over the world, and also in the Arab world in particular, which is gradually starting to get the proper attention it deserves. So we can see how even that heritage that at a certain point that was awarded awards, but then considered something that is ugly and unwanted, but then gets another facelift and gets another opportunity to transform. And within these various levels of understanding, I want to emphasize this notion of assessment, which is very central to the practice of conservation at various levels, and this notion of enhancement, basically that creates a balance between ethics and aesthetics, but also how intervention emerges our understanding of language and building typology and what have you, basically. I brought to you two very quick case studies that I would like to emphasize and introduce. The first one is the adaptive reuse of the Amman electricity hangar in Amman, a building that was built in the 30s, and the addition of Gallery Ras Al Ain. This is which is a new building that was added next to it.
And basically, it's very important to understand and situate this project as part of the conscious attempt to address and grant voice to this heritage of modernity and this modern heritage, industrial heritage in the Arab world and in Jordan in particular. So the project is about adapting that heritage, but at the same time, how can this place transform vis-a-vis socio-economic and cultural needs? This is the existing before intervention situation of the electricity hangar, and this is it from inside. It's a steel structure with double I-beams and I-beams, as you can see. And this is when it was deserted in the 1970s, when it was no longer used for generation of electricity in the city. This is the project when it was finished. We can see the hangar and the gallery that was added to the site, basically. So it's very important to position that project, as we have said, and talking about the various narratives of this place. And very briefly, it's very much linked with the narrative of modernity in the city. And how did Amman engage with this narrative of modernity? But it's also engaged and associated with the narrative of resistance and rejecting various Zionist concessions to actually electrify the city. And this is a very important narrative. These two narratives are very important and actually play a very important role in the nature of the intervention. These are different images during the rehabilitation and adaptive reuse, and also the addition of the gallery. So let's engage a little bit with the idea of the design, which was very much based on minimal intervention and spatial flexibility. So the place can accommodate different functions, cultural functions, and different sorts of various social functions that are needed in the city, and a place to actually host these functions is extremely needed. It was very important to create this distinction between the existing fabric and also the new interventions that occurred, either structural stabilization or new additions. And this distinction is something that conservationists and historians and architects have been talking about for the past 200 years. And the idea is how to design that distinction to actually present to the new generations a clear idea of how this place has transformed over time, where the process of interventions become somehow documented through the interventions themselves, basically. But also, we've talked about authenticity, and we've talked about how different forms of authenticity are emerging. So we're not just talking about the material and the form, but also we're talking about the language of the place. How the intervention depends a lot on the understanding of its language, of its typology, of its architecture typology, and what does it mean, and how can it inform interventions. But at the same time, how this respect of the authenticity, in this particular case, authenticity of its structural logic, a structural system, but also of its various form, vestas, interrelationships with the site, and so on and so forth. So these were very important factors that affected the intervention, as you can see, basically. This is a particular, diagram that talks about how different forms and different levels of authenticity and how they were basically addressed through the intervention, keeping in mind that the intervention brings in a new meaning of the place. So for conservation and adaptive reuse, it's not about freezing the past as much as actually trying to arrive at new meanings of these places, basically. And hence this idea of palimpsest. The new addition, which was added next to the hangar, is a gallery. And the main idea as well emerged from the morphological understanding and typomorphological understanding of the city.
So yes, it's a new addition. It's a tribute to modernity, but it's also an addition where the houses on the mountain behind us are cascading down. So the new addition becomes a continuation of the morphology of the city and meets the hangar with the plaza, basically. The project had won the Arab Architects Award in 2018, and it is actually now used for all sorts of different functions and activities. The place, I mean, the hangar itself and the gallery, ranging from very high-end events like art galleries and events to actually ordinary events that are very inclusive of different segments of society. So the importance is about conserving and acknowledging this Amman's modern heritage, basically, but it's also revitalizing this neglected, derelict industrial heritage of the city from the modern period, and readapting it into a vital space in the city, basically. It's been used extensively as the site for the Amman Design Week, but also for many other events, basically. And contributing to the creation of an inclusive public space in the city, which is also very important. Very quickly, I will move to the second case study, which is a very recent project, which is the Regional Center for Conservation and Restoration in the city of Jerash in Jordan, basically. And here we can also again see how this level of understanding, how architecture topology informs these levels of intervention and actually creating this distinction that we've talked about. The existing building is a building from the early 50s, so late 40s, early 50s. And one of the main objectives of the project was actually to understand the values and this architectural and historic values and urban values of this particular place, which used to function as a governmental building servicing the police, drug enforcement, and a prison, actually. And it rotated around a courtyard, which is very typical of some of the governmental buildings from that era, from the 1950s. Now, an understanding of its language, of its topology, but also topomorphology, played a very important role. It belongs to what I label as modern public architecture in Jordan from the middle of the 20th century, with particular characteristics such as this notion of subtle monumentality, but also ability to transform, flexibility as well. But also this subtle monumentality is gradually broken due to the humility of that architecture, which is not extremely extravagant in terms of its luscious details and what have you. This is a time when structure played a very important role, and there is a transformation into the use of reinforced concrete in buildings. This is part of the understanding of its topology. Hence, we can see all of these drop beams and columns that represent the structural logic of this particular topology and the adaptive reuse, and this affected the nature of the interventions. So here, for example, we can actually just analyze the structural logic of that particular topology and era, where we have columns, we have drop beams, and we have also still retaining walls in the red color, representing reinforced concrete / stone walls that are bearing walls. And based on various conventions of conservation and charters and so on, the idea was how to design, in this particular case, that distinction, keeping in mind as well how these levels of intervention will be informed through the respect and also understanding of the various topologies of the place, and also phenomenological understanding as well.
So the idea was to create a contrast with the rough stone of the 1950s. Since this is going to be adapted into a technology center for conservation with laboratories, conservation laboratories and scientific laboratories, and learning, basically, so a late slick tech image was introduced to create that distinction, basically, with the existing fabric. Very quick. Rami, can we just wrap up if you wrap up? Sorry, yeah. I just have 2 more minutes and I'll be done. We can see how the building and the new additions that were added to it. And this is the plan where it functions now as a center for conservation and restoration with various laboratories, the conservation lab, the scientific lab, but also classrooms and what have you, a 3D of the intervention. And here we can see from the courtyard looking into some of the indoor spaces, and very quickly, the courtyard or the Hosh, which is the heart of the project, as I said, basically, this is from outside. The interiors also celebrated the structural logic of that 50s architecture and this like Jordanian public modern architecture, but it was very simple and very more or less contemporary. The same as with the various laboratories. This is a view into the conservation laboratory, as we can see. The classrooms. And thank you very much. Thank you very much, Dr. Rami, for an excellent presentation. We actually will be also discussing other case studies in the second session of this webinar, and I'm sure there will be questions to this relation of authenticity and understanding the place and how we could have informed understanding for also new interventions. Thank you very much for this excellent presentation. And if you allow me, I just want to remind everybody for interpretation, some questions have been arriving. You need to go to the globe sign and you could try the English and the Chinese where there is the original and the translation provided. Also for your questions, please send them through the Q&A so that we could discuss them in the discussion period. Thank you very much. Now I'll move to Arabic. اسمحوا لي الآن أن أقدم الزميل العزيز دكتور علاء الحبشي، أستاذ العمارة والحفاظ على التراث في جامعة المنوفية، الذي سيتحدث لنا اليوم عن موضوع الوقف والمبادئ الأصيلة في إدارة التراث. أدعو زميلتي شيرين سحوري لتقديم دكتور علاء الحبشي. دكتور علاء الحبشي هو أستاذ العمارة والحفاظ على التراث ورئيس قسم الهندسة المعمارية بجامعة المنوفية. حصل على الماجستير والدكتوراه من جامعة بنسلفانيا، وله العديد من المؤلفات جميعها تهدف لإيجاد آليات حفاظ على التراث تحترم القيم المحلية، وله مشاريع حفاظ على التراث في مصر وعدة دول عربية تقوم على تطوير منهجيات وتقنيات محلية للترميم متوافقة مع القيم والتقاليد، وساعد في تسجيل وإدارة وتقييم مواقع مدرجة في قائمة التراث العالمي. وقد أسس مجموعة تراث للحفاظ والترميم المتخصصة في ترميم وإدارة مواقع التراث، ومركزاً في القاهرة التاريخية لإعادة إحياء المدن العربية التاريخية. تفضل دكتور علاء لتقديم المحاضرة. شكراً. شكراً دكتور زكي، شكراً شيرين على التقديم، وشكراً طبعاً لإكرام الشارقة على الدعوة الكريمة، وطبعاً الشيخ القاسمي لرعاية هذه الندوة الهامة. الحقيقة أنا جاي تحت قامات كبيرة جداً كنت بدرس على أيديهم، دكتور طارق والي، دكتور رامي ظاهر، والصديق العزيز طبعاً دكتور زكي. ولكن أنا كنت هنا يمكن أكمل السياق اللي بدأه الدكتور طارق في
في ان هو بيناقش بعض المصطلحات، وخاصه ماهيه التراث وماهيه الاصاله وماهيه الحداثه. كنت بدعو الحقيقه شيرين لو تقدر تحط لي السكرين بتاعي، البرزنتيشن بتاعتي if you don't mind شيرين. It will make my life easier. Do you mind? Yes, sure. 1 second. اوكي. الموضوع بتاعي الحقيقه يخص الوقف. شكرا، thank you very much. يخص الوقف، وزي ما انتم حضراتكم شايفين خصيت بالذكر الوقف كمبادئ اصيله في اداره التراث. الفكره كلها جت الحقيقه من دراستي في الدكتوراه، الكلام ده تقريبا لما خلصته سنه 2001، وجمعت احكام الاوقاف كثيره جدا تخص بالحفاظ وتخص بالعمران، ونلت درجه الدكتوراه. ولكن الحقيقه الان حسيت او شعرت بشكل جليا جدا ان الموضوع ده في ذات الاهميه، انه لازم نحييه في وقتنا الحالي. اذا كنا بنفكر في اصاله في تراثنا يلزم نحييه. الموضوع كله if you don't mind next please يا شريف. طبعا انتوا حضراتكم كلكم عارفين ان اداره التراث العمراني مساله معقده جدا، وبتتحدي جميع المؤسسات المعنيه للحفاظ على التراث العمراني. فنرى مثلا على سبيل المثال الايكوماس واليونسكو بيتفاعلون باشكال مختلفه، بيطرحوا توجهات مختلفه، مثلا الانتنجبل هيريتج اللي حضراتكم شايفينه هنا سنه 2003، او شبكه المدن الابداعيه سنه 2004. بنلاقي كمان الايكوم بيطرح توجه الايكو ميوزيوم لاداره اجزاء من التراث العمراني. نكست بليز. لو وصلنا للنهج بتاع الHUL او المنهج المناظر التاريخيه كما تم ترجمته، مع ان عندي بعض التحفظ لهذه الترجمه، الا ان الحقيقه كلها تتوجه نكست بليز تتوجه ان يلزم ادراج 4 اساسيات او ما يسمىها تولز او ادوات في اداره التراث العمراني. منهم الكوميونتي او المجتمع، الريجولاتوري سيستم او الشق القانوني، كمان الشق التخطيطي، واخيرا طبعا الفاينانشال تولز او الشق الاقتصادي. الحقيقه جمع الاربعه تحدي كبير جدا، والدراسات اثبتت ذلك، والنجاحات للمدن التاريخيه اللي فعلا فعلت الHUL ابروتش بتفاوت كبير، ومنها القليل جدا اللي قدر يحقق هذا الموضوع برمته. ولكن نكست بليز. بالبحث بقى في اطر اداريه مناسبه للتراث العمراني في الدول العربيه، الحقيقه انا شايف ان الوقف يبرز كنظام يستحق الطرح، بالرغم من انه ينظر اليه كموضوع ديني حاليا، ولكنه او غير مدني اصلا، وذلك الاستناد على اقوال من النبي صلى الله عليه وسلم او على الشريعه الاسلاميه. ولكن بالرغم من تبعيته الدينيه دي، الا ان تطبيقاته على مر التاريخ كانت بتدل على انه بيدير اصول حضاريه بنائيه من خلال فكر خيري، وهو ده اصل الوقف. الحقيقه لما جمعنا الاحكام الاوقاف من خلال كتب مثيله للكتاب اللي حضراتكم شايفينه، كتاب الخصاف او احمد بن عمرو الشيباني المتوفي، وانا لازم اقول هنا التاريخ بالميلادي، حضراتكم شايفينه بالهجري 874 ميلادي، يعني نتكلم تقريبا على القرن التاسع، حوالي 10 قرون فاتوا. بنتكلم على احكام اوقاف، لو ناخذ next slide please، كلها نابعه من فكر يمكن ديني وواعظ ديني، ولكن موجه في الاخر الى الخير. next please. الحقيقه لما جمعنا هذه الاحكام، احكام الاوقاف،
وطبعا كنت عارف ان انا هتكلم باللغه العربيه، وكنت بدي اتاحيه للاخوه اللي بيحضروا هنا من غير العرب ان اترجم لهم اللي انا بقوله في السلايدز اللي حضراتكم شايفينه. فقسمت هذه الاحكام الى 5 كاتيجوريز. يمكن هتكلم اكتر على هذه الكاتيجوريز بعجاله شديده. كلها احكام عامه تخص جميع مباني الوقف، اذا كانت موقوفه او موقوفه عليها، او المباني، او احكام تخص المساجد والجوامع، احكام تخص اي مبنى عام غير المساجد والجوامع، احكام تخص المباني السكنيه، واحكام تخص المباني الخاصه بغير او جاليات غير المسلمين. Next please. انا مش هخوض كثيرا في هذه الامور، واللي عايز يشوف التجميع اللي عملتها في هذه الاحكام هي موجوده جميعها في رساله الدكتوراه الاطروحه دي، ولكن اخترت الحقيقه بعض هذه الاحكام لعرضها على حضراتكم عشان اعمل الكيس بتاعتي، الارجيومنت بتاعتي. اول مبدا على سبيل المثال اللي بقراه مع حضراتكم ان جميع المباني الموقوفه يلزم ان تبقى الى ابد الابدين in perpetuity، ويلزم انها تفعل المنظومه الخيريه التي اسست على خلافها. فبذلك بنشوف هنا رساله جديده للحفاظ، احافظ على المباني ولكن لرساله جديده هي رساله الخير. المبدا الثاني على سبيل المثال ان جميع المستفيدين beneficiaries يلزم ان يحافظوا على مباني الوقف ويصونوها. وعلى فكره المصطلحات العربي دي انا واخدها من الخصاف، وتاني هرجع واقول ان هو من القرن التاسع ميلادي. استخدمنا هذه المصطلحات الفنيه الدقيقه جدا اللي بتشير الى مستويات التدخل عشان نقدر في الاخر يبقى المباني دي in good condition، في حاله جيده. وكمان بيقول احنا ممكن لا يمكن تغييرها وتعديلها، وممكن ان احنا نستغله او نستخدمه ولكن لا نشوهه. دي مباني الاوقاف، دي كلها احكام صادره على الاوقاف. وبرضه اشرح هنا حاجه صغيره، ان الاحكام دي كانت عباره عن حالات بتيجي القاضي القضاء اللي هو هنا الشيباني كمثال، وبيحكم فيها بقيل، قال وقيل. قال الحاله، وقيل هو الشيباني بيدينا الحكم بتاعه. حكم ثالث، انا مش هقرا كل الاحكام حضراتكم شايفينها. حكم ثالث بيقول ان في حاجه اسمها ناظر الوقف، القائم او مدير التراث او مدير الوقف او مباني الوقف، هو المسؤول عن الاداره دي. والاداره دي زي ما انتم شايفين من القرن التاسع كانت موجوده، واحد اهم الركائز في اداره هذه الاصول الخيريه اللي احنا بنسميها تراثيه. الاحكام الحقيقه قدرت انها تخص بالذكر اشياء فنيه دقيقه جدا، مثلا المرمى المستهلكه consumed maintenance. تخيلوا حضراتكم احنا بنتكلم على مرمى عامه حاليا. في القرن التاسع قدرنا ان احنا نفصل ما بين او نفرق ما بين المرمى المستهلكه والمرمى الباقيه. المرمى المستهلكه احد اهم الامور اللي يؤول الى بعض المستفيدين، اما المرمى الباقيه هي تؤول الى احد مستفيدين اخرين، ويخش بقى في فنيات كثيره زي التطيين، التقصيص، التأذير، كلها مصطلحات الحقيقه بنقراها في الفنيات الخاصه باداره التراث الان، او في المواثيق العالميه، او حتى كمان في الكونفنشنز المطروحه امامنا. Next please. اهم حاجه طبعا ان المبنى يظل نافعا. كلمه مهمه جدا قدر الوقف ان هو يركز عليها او يؤكد عليها، ان المباني لا يمكن، او مباني الوقف لا يمكن انها تكون خرابات بمعنى الروينز بالمعنى الخرابه اللي هي غير مستغله، مش بمعنى الاطلال باللغه العربيه.
اذا كان اطلال ما ينفعش ان هو يبقى وقف، يلزم انه يكون نافع، وزي ما قلت لكم لا تعديل ولا تغيير. ده في جهه في انماط الجوامع، ولكن في الاشياء اخرى زي المباني مثلا العامه غير المساجد او المباني السكنيه يمكن التعديل ويمكن مواكبه التقنيات الحديثه، وممكن ان انا اعمل مرمى مستهلكه باشكال مختلفه. دي كلها احكام الحقيقه في ايدينا وفي تراثنا. Next please. الحقيقه عشان ما اطلش عليكم في الاحكام لانها التجميعه دي من كتب كثيره جدا بجانب الخصاف صدرت على تاريخ الامه الاسلاميه، وتجميعها الحقيقه يعني شيء برضه يصعب تحقيقه بشكل وافي، لان كمان المصطلحات اللي استخدمت من القرن التاسع الى وقتنا هذا مصطلحات يلزم تدقيقها زي ما تفضل وقال الدكتور طارق والي، ان المصطلحات اصلا متغيره وديناميكيه، والمصطلح اللي اطلق عليه في القرن التاسع بشكل ما يمكن ان هو يفهم بشكل خاطئ في يومنا هذا. ولكن المبادئ العامه الحقيقه اللي انا بنادي فيها اليوم، المبادئ العامه اللي انا لخصتها لحضراتكم في 3 نقاط صغيره. اهم شيء في كل المنظومه الحفاظ دي، الحفاظ الى ابد الابدين، هي ان المبنى او انا عايز اسميه هنا التراث يلزم ان يكون له رساله اخرى، رساله بجانب الحفاظ. يعني الحفاظ مش للحفاظ. الوقف طرح لنا رساله جميله جدا، رساله اخلاقيه اسمها الحفاظ للخير. النقطه الثانيه ان المبنى يلزم ان يكون نافع. ما ينفعش ان انا اجمد التراث، وزي ما قال دكتورنا العزيز طارق والي، تراثنا يحيا فينا ولا نحيي نحن فيه. الحقيقه كلمه الاحياء في الداخل اهم من ان انا احافظ فقط بدون منفعه. النقطه الثالثه والمهمه جدا هي انها لازم تبقى لجميع افراد المجتمع، جزء لا يتجزأ من المجتمع، الجميع ولها استقلاليه بدون ما يكون لها تاثيرات خارجيه. هقرا اخر كلمتين نكست بليز، ودي اخر سلايد ليا. هقرا اخر كلمتين وحطوا في بالكم العنوان اللي انا طرحه، الوقف مبادئ واصيله في اداره التراث، واقول ان في ايدينا الان مواثيق، ايدينا الان بعض التوجهات والمبادئ اللي هي ممكن انها تؤدي نفس النتائج اللي بينادي اليها الاتش وال والاكو ميوزيوم وغيره من توجهات حاليه عالميه. ولكن التساؤل اللي انا بساله على حضراتكم الان، هل في احياء الوقف كمجموعه مبادئ نابعه من ثقافتنا الاصيله لاداره المدن التراثيه او اداره المدينه التاريخيه في الدول العربيه يلزم ان تاخذ في اعتبارها مبادئ اصيله كمبادئ الوقف لاداره تراثها؟ شكرا جزيلا. شكرا جزيلا دكتور علاء على هذه المحاضرة القيمة، لأنه أخذتنا في بعد قرون حتى لمفهوم الوقف الذي لم يستمر والذي كان فيه مبادئ هامة نتكلم عنها في يومنا هذا. موضوع النفع والوظيفة التي يعني كانت في سياق إعلان نارا على سبيل المثال، أو الحفاظ من أجل الخير وأهمية المجتمع والمنفعة. كل هذه أمور أعتقد مهمة ومبادئ هامة، بالإضافة للمبادئ التي هي في صلب عملية الحفاظ من منظور يعني أصيل ومن منظور تاريخي من الحضارة الإسلامية. لم يبقى معنا كثير من الوقت، لكن سأحاول أن أطرح بعض الأسئلة على بعض الإخوة المتحدثين. السؤال الأول من الدكتور حسام مهدي، الصديق حسام مهدي، يسأل دكتور طارق والي:
هل ممكن أن نتكلم عن أصالة عربية وإبداع عربي بدون أن نرجع للإسلام هي كاتبها باللغة الإنجليزية فعم بترجمها كمنظور عالمي وكنظام قيمي؟ دكتور طارق. يعني طبعا بشكر الأخ حسام المهدي على السؤال، بس أنا عندي مفيش تعارض ما بين إن إحنا نتكلم على الانتماء العربي القومي وما بين نتكلم على الانتماء الإسلامي الأممي، لأن ده برضو هنا في مأزق ثنائية ما بين العروبة والإسلام. مفيش تعارض، بالعكس هي دوائر من الدوائر الصغيرة المحدودة على مستوى المدينة للمستوى القطري للمستوى القومي للمستوى الأممي، هي كلها دوائر بتصب كلها حوالين فكرة واحدة، وهي التوفيق مش الازدواجية. وبالتالي فده بيصب في نفس المسار اللي احنا بنتكلم فيه، برضه التناقض ما بين الأصالة والمعاصرة، أو ما بين التراث والحداثة، أو التعارض ما بين الانتماء العربي الثقافي والانتماء العربي الإسلامي. يعني فهي كلها تدخلات لابد أن نتخلص منها عشان نخرج من مأزق الصراعات الوهمية إلى حد إذا صح التعبير يعني. فطبعا لابد أن نتكلم على القيم، والقيم العربية لا تنفصل أو تخرج عن إطار القيم الإسلامية، لأن هو ده المصدر والمنبع، وبالتالي فالازدواجية غير موجودة، وبالتالي فهو الكلام طبعا مباح إن احنا نتكلم على الموضوع بشكل الشمول. شكرا جزيلا دكتور طارق على هذه الإجابة. رح أنتقل باللغة الإنجليزية السؤال لدكتور رامي. Dr. Rami, there is a question from Muhammad Miqdad. He's asking, thank you for the talk. My question is about the function of the reuse of such buildings. To what extent the reuse of the hangar as a gallery speaks to the general authentic Ammani culture, as most of the reuse models tend to address either cultural elitists or popular cultural for popular culture for younger generations. Right. Hala, my response to this, the hangar is being used for all sorts of different functions, not just cultural functions. The main idea is to actually have the use to include all sorts of different segments of society, as inclusive as possible. So it is used for high-end elite functions such as art galleries and all sorts of different events like Amman Design Week. But it's also used by the general public. It's used for the elections sometimes, the municipal elections. It is used for book fairs. It's used during iftars for Ramadan for orphans. So the main idea is to make this place vital again with all sorts of different functions. So it's not used for high-end elitist cultural events. The use is very diverse. And currently, the Great Amman Municipality is doing a very good job regarding actually making it more accessible to the public. So the idea for the adaptive reuse is to end up with a public space that is accessible to the majority of the public as much as possible. In fact, it links different parts of the city together, East and West Amman. And just a final note on this issue is that when we talk about also adaptive reuse, this notion that cultural heritage should only be used for galleries and museums and cultural activities, I don't think this is extremely valid. The main idea is to benefit society. So it depends what society needs. Schools, housing, libraries, all sorts of different functions. Thank you, Dr. Rami. There were actually similar questions about the change of function, but I think you already answered them from Mahmoud Balawi, and also there was also another one from another lady, Muna Haidar, who is also asking about these change of functions and how the historical aspects
are relevant to the new functions. I think you answered that by answering the first question. So I move to another question in Arabic. رح انتقل للغة العربية. السؤال يمكن رح نوجهه لدكتور علاء من الأستاذ عبد الغفور مطوع، هو من جامعة سوهاج. بيسأل لماذا لا يكون هناك مبادئ عامة ومعايير خاصة للحفاظ على التراث الثقافي العربي بين الدول العربية، وأن توضع في إطار يتم مناقشته عبر منصة مثلا للإيكروم بمشاركة خبراء أفاضل مثلكم، وأن يتم إصدار يحتوي تقييم كل ما هو جديد في هذا المجال بالمشاركة طبعا مع المنظمات الأخرى مثل اليونسكو، بل وأكثر من ذلك من الممكن إدارة مشاريع متكاملة في جميع الدول العربية. يعني هو سؤال له علاقة ببعض الشيء في موضوع الوقف، لكن بشكل عام في موضوع المبادئ الخاصة في الحفاظ على التراث العربي. دكتور علاء. شكرا دكتور العزيز عبد الغفور من جامعة سوهاج على السؤال. اللي هو الحقيقة الرسالة اللي يمكن كانت كامنة في المداخلة بتاعتي الصغيرة عن الوقف بتصب بالضبط في اللي حضرتك تفضلت وقلت لي، وكمان أضافوا ثراء ذكر الدكتور زكي لنارا اتفاقية نارا. فاتفاقية نارا الحقيقة طرحت لكي تستوعب بعض الثقافات اللي هي ابتدت تحط علامات استفهام على الأصالة بشكلها المادي. لكن بالطبع احنا دلوقتي في عالمنا العربي أمام معضلة كبيرة في إدارة تراثنا العمراني بشكل فعال. فالطرح اللي كنت بطرحه من خلال الوقف مش لإحياء الوقف كمنظومة. أنا عارف إن الوقف كمنظومة يعتبر تقريبا دلوقتي غير صالحة في السياق القانوني والسياق العام المجتمعي ككل، ولكن الحقيقة المبادئ اللي عرضتها على حضراتكم ان يكون الحماية لهدف اسمى من ان يكون الحماية فقط، ان يكون المنفعة هي الاساس، وكمان اخر حاجة ان يكون الشراكة من جميع جوانبها. دي كلها ادوات اللي هي بالضبط بتنادي بيها جميع المؤسسات العالميه، وزي مثلا HUL. كلها الادوات دي بنلاقيها وعندنا في تراثنا، ما هي الا علاقه بس ننبش عنها شويه ونصيغ هذه المبادئ بشكل معاصر تاني، لان احنا ما بنحييش تراثنا زي ما هرجع للدكتور والي وكلمته الجميله: تراثنا يحيا فينا ولا نحيي فيه، نحن فيه. شكرا جزيلا. شكرا دكتور علاء. هناك أسئلة كثيرة، لكن أنا حاولت أركز على الأسئلة الأساسية. هناك سؤال آخر لدكتور والي في موضوع الأبعاد، يعني الإقليمية، التراث البشري والتراث العالمي والمستويات المحلية. لكن أعتقد الوقت داهمنا أنه نطرح كل هذه التساؤلات، لأنه التحقنا بالوقت حقيقة، فيجب أن ننتقل للجلسة الثانية من هذا الملتقى. لا أعرف، هل نأخذ دقيقة استراحة ونعود؟ دكتور سامي عندك سؤال؟ عندي سريع محاولة التعليق. أولا شكر للثلاثة المحاضرين بدءا من الدكتور والي، وموضوع الثاني والثالث اللي هو الأوقاف. أنا أعتقد هناك في ترابط وثيق جدا بين الثلاثة المحاور. أما بالنسبة للدكتور والي أنا متوافق معك جدا في عملية التأصيل، ونبدأ من الينابيع الأصلية وخاصة اللغة. ونتكلم عن التأصيل لابد أن نتفق على المصادر أو المراجع الأساسية اللي نعتبرها ثوابت.
فبالتالي نقدر نتفق لو اتفقنا على الثوابت بصرف النظر إذا كان إحنا مسلمين أو غير مسلمين. الثابت هو شيء مهم جدا في مسألة في الطرف الآخر وجود التحول. فالثوابت الثلاثة اللي أنا أعتقد أنها مهمة جدا ومرجعية مهمة وأنا بستخدمها اللي هي القرآن الكريم، اللغة العربية، والحديث. هذه تعطينا مصادر أو مراجع ثابتة مهمة جدا تساعدنا وتخلينا محور واحد. ولا يعني أنه أنا لابد أكون مسلم، لكن نقدر ندخل برضو الناحية الرابعة اللي هي العلم الحديث، الساينس. فبالتالي لو أسسنا المرجعيات وأخذنا الوقف كوسيلة موجودة متوارثة، وأخذنا موضوع إعادة التأهيل وموجود التأصيل، أعتقد حتكون بداية انطلاقة ممتازة جدا للتوجه المستقبلي، خاصة للأجيال القادمة اللي هم الآن متحركين ويبغوا عندهم الرغبة الشديدة لكن بدون وجود مرجعية. والمرجعية دي أعتقد تتكون مننا إحنا الأكبر سنا، وخاصة الأخوة الأفاضل اللي تكلموا قبل شوية. وشكرا جدا للجميع، وإن شاء الله يكون لنا لقاءات وحوارات، والاقتراح أن وجود محور يجمعنا عن طريق البعد أو التخاطب عن بعد أعتقد مهم جدا، والآن آن الأوان. شكرا لكم. شكرا دكتور سامي عنقاوي، وأيضا خبرتك مهمة جدا حقيقة في هذا السياق، لأنه حتى من خلال أعمالك أيضا يعني تقوم بدراسة أصالة التراث في المشاريع التي تعمل بها.